السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو النهاردة استكمال الفيديو السابق اللي كان عن برمجة الريموت المتعدد. الفيديو ده هيكون عن أكواد الريموت المتعدد كاملة زي ما حضراتكم طلبتوا بالظبط، وكمان هقدر أوضح لك ازاي تعمل الريموت ده استعادة ضبط مصنع عشان تستخدمه على أكتر من شاشة في نفس الوقت، وهجاوب على أسئلة حضراتكم وهوضح لحضراتكم ايه الفرق بين الريموت الأبيض والريموت الأسمر. تابعوا معايا الشرح، وياريت لو عجبكم الفيديو ضغطوا لايك على الفيديو كدعم للقناة. تابعوا معايا وإن شاء الله الجميع يستفيد. دلوقتي زي ما واضح قدام حضراتكم الاتنين ريموت نفس الشكل، الاختلاف ده ابيض ده اسود. الفرق اللي بينهم ان ده بيشغل الشاشات العادية والشاشات السمارت بس مفيهوش اعدادات الانترنت، وده بيشغل الشاشات العادية والسمارت بس فيه اعدادات الانترنت. ده الموديل بتاعه 1130 بلس 8، وده الموديل بتاعه 1130 بلس اكس. الاتنين هويو ريموت، ماركة هويو. ده ريموت يونيفرسال بمعنى ان هو بيشتغل على جميع الشاشات، عبارة عن خامة قبل البرمجة انت بتبرمجها على الجهاز اللي انت تستخدمه، الشاشة اللي انت تستخدمها. ده الريموت، دي الأوراق اللي معاه. ده الريموت ودي الأوراق اللي معاه. اوكي، بالنسبة للريموت الفرق بين الاتنين زي ما قلت لحضراتكم، ده عادي الشاشات العادية، وده اللي فيه إعدادات الإنترنت. هنا الزيادة في المفاتيح هنلاقي إن هنا في مفتاح نتفليكس ويوتيوب، دي حاجات إضافية، لكن الاتنين بيتبرمجوا نفس طريقة البرمجة، مفيش أي مشكلة. نفس الأوراق اللي مع ده والأكواد هي الأوراق اللي مع ده والأكواد، مفهمش أي اختلاف. نفس الأوراق اللي هنا هي الأوراق اللي هنا، والأكواد اللي هنا هي الأكواد اللي هنا، اختلاف في الموديل، وإن ده بيشغل السمارت وده بيشغل الشاشة العادية. اللي حضراتكم كنتوا طلبتوا الأكواد بتاعة الريموت، دي الأكواد في صفحتين، أوكي، ودي الأكواد في صفحتين كتير جدا يعني، فانا دول هيبقوا في اخر الفيديو. هنزل لكم كل ريموت بالكود بتاعه بالماركه بتاعته. الاكواد اللي موجوده في الكتالوج مش موجوده على الريموت من الخارج. لو هنلاحظ هنا في ماركات مكتوبه باللون الاحمر فوق وتحت. الماركات اللي مكتوبه دي اللي هي سوني وباناسونيك وسانيو والكلام ده كله. الماركات اللي مكتوبه هنا هي اللي مكتوبه هنا، دي حضرتك بتبرمج الريموت منها مباشرة، مش محتاج الأكواد دي خالص. الفيديو الأول أنا كنت شرحت اختصارات، الفيديو ده هيبقى الأكواد إن شاء الله في آخر الفيديو هعرضها لكم. لو أنت حابب تبرمجه على أي شاشة الموديل بتاعها النوع بتاعها مكتوب هنا بالأحمر، حضرتك هتدوس الأول هنجيب بطارية. دلوقتي الريموت أهو، حابب ان انا برمجه على اي شاشه. اوكي، لو قلت زي ما قلت لحضراتكم، لو الشاشه موجوده باللون الاحمر، اسمها موجود باللون الاحمر هنا، فهتختار الرقم بتاعها ايا كان وهتدوس عليه. مثلا ال جي، الشاشه بتاعتك ال جي، هتيجي كده قدام الشاشه وانت فاتح الشاشه هتقوم جاي دايس 6 ثواني على كلمه ال جي. بعد 6 ثواني هتلاقيه لقط معاك وهيشتغل معاك، مفيش اي مشكله، سواء ده او ده، سواء الابيض او الاسمر. لو ما ظبطش معاك الماركه بتاعتك، ما اشتغلتش نفس الماركه اللي هنا، ما اشتغلتش معاك على الشاشه، اعمل الاختصارات اللي موجوده في الفيديو الاول. في 4 طرق في الفيديو الاول اختصارات ازاي تقدر تبرمج الريموت ده من غير الاكواد خالص، تمام؟ لان انت معرض يبقى مش معاك الاكواد خالص. ازاي بتبرمج الكود على الريموت؟ عندك الريموت اهو، بتدوس ست وباور، بتنور اللمبه الحمراء، بتيجي على الريموت بتاعك اللي انت عارفه. لو انت مثلا فاكر شكل الريموت وهو في الكتالوج ده، بتختار اي ريموت انت عارفه، مثلا هو ده بتاعك، ده رقمه مثلا 139. هقوم جاي بعد ما دوست ست وباور اللمبه نورت احمر، هدوس رقمه 139، اللمبه طفت، هو كده اتبرمج على الشاشه اللي هي رقمها 139 اللي هي اسمها LCD، وده رقم الموديل بتاعها تحت الريموت. في عندكم انواع كتير مختلفة عن بعض، في حاجات مشهورة وحاجات مجهولة، بس هي الحاجات المشهورة اللي هي ماركات البراندات موجودة على الريموت نفسه مكتوبة. ما وصلتوش لحل بالأكواد، عندكم الاختصارات في الفيديو الأول هتنفع معاكم على أي ريموت من الاتنين دول، مش محتاج للأكواد خالص.
بس انا هعرض الاكواد بناء على طلبكم ان شاء الله. لو برمجت الريموت ده والمفاتيح متلخبطه معاك، يعني تيجي تعلي يطفي التلفزيون يعمل اي حاجه تانية، هتبقى المشكله عندك ان الريموت مش متبرمج صح. هتقوم جاي لغي البرمجه بتاعته ومبرمجه تاني، عامل له استعداد ضبط مصنع. يعني ازاي تعمل له استعداد ضبط مصنع؟ انا دلوقتي مبرمجه مثلا على اي شاشه وعايز اعمل له استعداد ضبط مصنع عشان اشغله على شاشه تانية مثلا، او اشغله على الشاشه بتاعتي ويشتغل مظبوط، نفس المفاتيح معايا تشتغل مظبوط. ازاي اعمل له استعداد ضبط مصنع؟ هدوس ست وباور، تمام، هقوم جاي دايس هنا 1 2 3، اللمبه طفت، هو كده عمل استعداد ضبط مصنع. طريقه تانية لاستعداد ضبط المصنع اللي انا هدوس ست وادوس صفر، اللمبه نورت وطفت مرتين، معنى كده ان هو عمل استعداد ضبط مصنع. جبت برمج الريموت ولقيت الريموت ده بيشتغل على الريسيفر مش على التلفزيون. انا بنصحك يعني انت تشيل فيشه الريسيفر وانت بتبرمجه، بعد ما تبرمجه على التلفزيون هتوصل الريسيفر تاني وخلاص مفيش مشكله. جربت جميع المحاولات وما اشتغلش معاك، يبقى عندك مشكلتين. المشكله الاولى ان الريموت ده ممكن ما يكونش اصلي عشان في منه تقليد. المشكله التانية ان الشاشه عندك تكون فيها مشكله اصلا، مشكله في السنسور بتاع الاستقبال، مش مشغلها الريموت. الريموت هنا عباره عن خامه انت بتبرمج على اي شاشه. انا جربته على جميع الشاشات اشتغل معايا تمام، مفيش اي مشكله. ازاي تعرف ان الريموت ده اصلي ولا مش اصلي؟ اول حاجه هتلاقي اللمبه دي، اللمبه مش هتبقى في النص زي كده، مش هتبقى بارزه لبره، دي بص بالسوا بالظبط بسوا الريموت. التانية تبقى غاطسه لجوه خالص، مش تبقى واضحه من هنا خالص. تاني حاجه عندك في ظهر الريموت هنا مكتوب باللون الاسمر، تمام، التاني التقليد مكتوب باللون الاخضر، هتلاقي الكتابه دي باللون الاخضر. تالت حاجه هتلاقي خامه الريموت تعبانه رديئه، تحس ان الريموت تعبان، لكن ده ريموت متين، هتحسه ان هو خامته زي الاصلي وملمسه زي الاصلي، المفاتيح وكل حاجه الملمس زي الاصلي بالظبط.